الو. ألو صباح الخير. ايه حجي. الو. اي صباح الخير سيدة بتول أيوب، صباح الخير. أهلا، صباح النور. اليوم السيد حسن نصر الشيطان بده يحكي على العمود الثاني ولا الثالث سيدة بتول؟ أنا ميسون بيرقدار، لا ترتعبي، ما برعب أنا. لك ليه سكرتي يا بتول؟ حريشك ما بتلقي مزح؟ طبعا ما بتعرفوا أكيد من هي، أكيد بتعرفوها، بتول أيوب تبع قناة المنار عن الأسد. الو. الو الو مرحبا أستاذ علي شعيب. مين معي؟ معك من وكالة سانا، أمل كنعان. أهلا وسهلا. أهلا فيك، كيف الأحوال؟ أهلا وسهلا. أي ساعة خطاب السيد حسن نصر الله؟ الساعة 3 بتوقيت لبنان؟ ايه صحيح. تمام. نحن كثير يعني بشغف ننتظر هذا اللقاء، هذا الخطاب الحاسم. في تغطية كبيرة، في تغطية كثيرة كبيرة من وكالة سانا. حيكون مبث على قناة المنار مباشر؟ ألو؟ سمعت منيح؟ حينذاع على قناة المنار مباشر؟ ايه صحيح. في قنوات تانية ممكن تجيبوا كمان؟ أكيد كل القنوات رح ينقلوه. كل يعني قصدي كل القنوات، شو هي كل أي قناة؟ أنا عم سجل هلا على الورقة والقلم، يعني مين القنوات اللي حتذيعوا؟ الشرق الأوسط كله ناطره هلا. كل القنوات رح تنقله أكيد. نعم. طب أستاذ علي شعيب، معلش لو إنه بتعطيني هيك شيء سبق صحفي، في شيء معين بده ينحكى له يعني أهمية؟ أنا مثلي مثلك صراحة. هلا انا هلا انا تسرب لي خبر حقول لك اياه please، يعني ما انه بده يحكي اليوم يعني ما بعد العمود الاول، يعني عندك العمود الاول اللي ضربه هذا الاجدب حسن نصر الله تبعك، بده يحكي على العمود الثاني، ما عنده شيء ثاني. لكن ليه سكرت يا علي شعيب؟ الكلام اخذ وعطى يا زلمه، شبك. كان معكم مراسل قناه المنار علي شعيب. يعني معروف شو بده يحكي، كل قنوات العالم مستنيته لهذا الاهبل. لا كثير هيك over عن جد، انت بتأفوروا قوي كده ليه؟ كان معكم المراسل علي شعيب. اللي بعده.